أزمة كبيرة جدا حدثت بين الدينار الجزائري والأورو، حيث التقى الأورو والدينار الجزائري في مقهى بنكي فاخر جدا. الأورو لديه شخصية متعجرفة وأنيقة، يرتدي بدلة لامعة وفاخرة جدا ويتكلم بلكنة أوروبية. أما الدينار الجزائري فشخصيته بسيطة جدا، حيث أنه يرتدي لباسا تقليديا ويتكلم بلهجة جزائرية شعبية مليئة بالحكمة والتواضع، وفيه الكثير من الحنكة. فكان بينهما حوار شيق جدا حدث في مقهى بنكي فاخر جدا. في البداية ذهب الأورو وجلس على مقعد ذهبي وطلب كأس قهوة، لكنها ليست أي قهوة، بل هي قهوة اسبريسو. بينما يجلس الدينار في طاولة خشبية مهترئة وقديمة جدا، وقد طلب من النادلة قهوة بالحليب. جاءت النادلة من بعيد وهي تحمل قهوة اسبريسو التي طلبها الأورو، فنظر الأورو إلى القهوة وقال: هذه القهوة تستحقني. ثم سأل صديقه الدينار وقال له: ما أخبارك يا صديقي الدينار؟ قد سمعت عليك أمورا سيئة جدا، أظن أن أحوالك تسوء وفقرك يزيد وقيمتك تنهار، الأرقام تتكلم كما يقولون. فابتسم الدينار الجزائري وقال: صحيح، الأرقام تتكلم، لكن الأرقام لا تعرف كيف تحسب السعادة. ثم أجابه بالطريقة الجزائرية وقال له: يا خو، أنا مع الشعب كل يوم نشوف في وجوههم يشروا غير الخبز والدلاع. فضحك الأورو ساخرا وقال: يا إلهي، الدلاع هذا من عصر الحجارة. في أوروبا نحن نشتري كل شيء، نحن نشتري بأموالنا التكنولوجيا، الملابس الجميلة، ونشتري حتى الفضاء، وأنتم تشترون فقط الخبز والدلاع. فضحك الدينار ضحكة خبيثة وقال: يا خو، على الأقل حنا نعرف نضحك من قلوبنا، في الفضاء ولا في الأرض، المهم الروح الطيبة، والمهم يحيى حنا، والمهم حنا شواك الأفريق. انتم في أوروبا دائما تجري وتخافوا من أزمة اقتصادية جديدة. هنا بدأ الصراع بين الأورو والدينار الجزائري، واشتد الصراع واشتد النقاش، فتحول النقاش إلى منافسة شرسة جدا. من يستطيع شراء أشياء أكثر وأكثر؟ الأورو يتفاخر بشراء سيارات فاخرة بمبالغ قليلة جدا، بينما الدينار ينتظر 5 سنوات لكي يحلم بانتخابات لشراء سيارات فاخرة. فبدأ الصراع هنا بالتفاخر من طرف الأورو، وقال له: اشتريت يختا جميلا وفاخرا الأسبوع الفارط، يبلغ طوله حوالي 30 مترا. هل سمعت يا صديقي الدينار الجزائري شيء من هذا القبيل؟ هل تمتلكونه في بلادكم؟ هل أصلا سمعتم به؟ بأن هناك يختا فاخرا طوله 30 مترا؟ هل شاهدتموه في حياتكم؟ بالطبع الدينار رد ساخرا وضحك وقال: واش راح تدير باليخت يا أخو؟ واش راح نديرو باليخت تاعك هذا يا السيلورو؟ احنا في الجزائر شواك الافريق، نسكنو تحت الشمس ونحلبوا البقرة ونعرضوا الجيران على قهوة وحليب وخبز ودلاع، وكاين فينا اللي يحب يضرب التاي للصباح، وهذا يكفينا لسعادة الدنيا وما فيها. وبقي هذا الحوار هكذا حتى جاءت النادلة وجلبت معها فاتورة باهظة الثمن. أخرج الأورو محفظته الذهبية وأراد أن يدفع من ماله، لكن المفاجأة: لا يمتلك المال الكافي، لأن الضرائب الأوروبية أكلت كل ماله. فارتبك الأورو: أين ذهبت أموالي؟ أين ذهبت أموالي؟ يبدو أنني أحتاج إلى قرض من البنك الأوروبي. فابتسم الدينار مرة أخرى وقال: لا تقلق يا أخو، أنا راح نخلص لك القهوة، احنا في الجزائر دايما نساعد المحتاج، المهم هذا ما يطيحش.
وترك الأورو في حالة صدمة مهولة جدا، بينما يغادر الدينار وأنفه وخنشوشه مرتفع وسعيد بذاته وبشخصيته وبحياته البسيطة، وهو يمشي وعلامات الحكمة والرضا على حياته بادية في وجهه، حتى وقع في حفرة في الطريق، فقام بسب من قاموا بحفر الطريق، فقاموا بسجنه لأنه سب من قام بحفر الطريق، ودخل السجن إلى الأبد. حينها قرر الأورو أن يذهب ويرتفع ولا يلتفت إلى الدينار، فبسبب حبه له لم يرد أن يسافر ويرتفع أكثر وأكثر، لكنه اتخذ القرار الصحيح. وبعد مرور يوم واحد ارتفع الأورو كثيرا على الدينار وعاش في الفضاء، وترك صديقه الدينار في السجن يتكاكل ويضرب المقال. والمغزى من هذه القصة هي تعكس واقعا، حيث القوة الاقتصادية لا تجلب لك السعادة، ولكن كما قال إيمينا المال والسعادة، فلا تقلق. ومن جهة أخرى البساطة تخلق الترابط الاجتماعي، وهذه ميزة ليست موجودة في الغرب، فعليك بالاختيار يا صديقي، إما لا تقلق وإما أن تقلق، وبالطبع سمك. إذا عجبتكم الحكاية ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة. كان معكم ميستيريوس ديميندا الرجل الغامض. سلام.